3, 2, 1. Bonjour et bienvenue au cours des SVT de Kezako. ديما حنا كندرسوا la consommation de la matière organique et le flux d'énergie. ما نساوش بان هاد la consommation de la matière organique حنا كندرسوها pour le seul objectif اللي هو comment on peut libérer de l'énergie qui est emmagasinée dans cette matière organique. في الفيديو اللي فات كنا درسنا لا glycolyse وقلنا بانها c'est une étape ou une phase qui est commune entre la respiration et la fermentation. Autrement dit, la respiration et la fermentation كتبدا عندنا ديما بجوج بهم بلا première phase اللي هي la glycolyse qui se passe au sein de l'hyaloplasme. في هاد الفيديو غنشوفوا un organisme qui est très essentiel في la libération de l'énergie emmagasinée au sein de la matière organique ou au sein du métabolite اللي هي la mitochondrie. La mitochondrie est un organisme indispensable في la respiration cellulaire. وفي هاد الميتوكوندري غادي نشوفوا جوج ديال الحوايج. الاولى غادي نشوفوا شنو هي الستركتور اي l'ultra structure de la mitochondrie ودوزيامون غنشوفوا son rôle dans la respiration. غادي نبداو ب la structure et l'ultra structure de la mitochondrie. La structure, c'est l'agencement spatial des constituants d'un organisme, c'est-à-dire كيفاش هذوك les composants ولا les constituants ولا les éléments ديال واحد الاورغانيزم كيدخلوا في الترابط بيناتهم باش يعطيونا لا ستركتور فينال ديال لورغانيزم. فكنلقاو غادي ناخذ مثلا المثال ديال اون سيلول انيمال اللي كندرسوها. وعلاش كنركزوا على لا سيلول انيمال؟ لان هي لي سيلول اللي كيديروا لينا لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك بور ليبيري لينيرجي اللي كاينه في هاد لا ماتيير اورغانيك او الميتابوليت. فهاد لا سيلول انيمال كنلقاو عندها بزاف ديال لي كونستيتيون، من بيناتهم كنلقاو لا ميتوكوندري اللي غندرسوها دابا، كنلقاو عندنا الليكيد ترونسبارون اللي كاين في الداخل اللي هو اليالوبلازم، بي كنلقاو لا ممبران سيتوبلازميك اللي هي كدور بها كامله، وعندنا لو سيتوبلازم في الداخل، اضافه طبيعه الحال النوايو كي ان كونستيتيون تري اسونسيال في لا سيلول غنشوفوه في لانفورماسيون جينيتيك، وعندنا بيان سور دوطخ اورغانيزم بحال لو ريتيكولوم اندوبلازميك. دونك هاد لوبسيرفاسيون نقدروا نديروها غير بالميكروسكوب فوتونيك، ولكن خاص يكون عندنا اغرانديسمون اللي هو كبير شويه باش نقدروا نشوفوا هاد لي زورغانيت. ولكن الا بغينا نشوفوا شنو اللي كاين وسط من هاد لا ميتوكوندري فما بقاش كيكفينا لو ميكروسكوب فوتونيك، ولكن خصنا ندوزو الميكروسكوب الكترونيك. اون فوا كنخدموا لو ميكروسكوب الكترونيك فكنفوتوا لا ستركتور وكنتكلموا على l'ultra structure اللي هي ان اغرانديسمون كي تري فور اللي ما يقدرش يعطيه لينا لو ميكروسكوب فوتونيك، وهذا اغرانديسمون تري فور كيخلينا نشوفوا وسط من هاد لا ميتوكوندري اللي كتبان لينا ان بو اوفال شنو اللي كاين وسط منها وكيفاش لي كونستيتيون ديالها كيترابطوا بيناتهم باش يعطيونا لا فورم فينال ولا ستركتور فينال ديال هاد لا ميتوكوندري. فملي كنديروا الميتوكوندري بالميكروسكوب الكترونيك كنلقاو بان عندها هاد الشكل هذا اللي هو ان بو اوفال، وكنلقاو وسط منها عندها دي كومبارتيمون اللي هما بلوز او موان ايزولي لان دو لوتر، وكنلقاو اوسي هاد لي بتيت غرانول اللي كاينين هنا. دونك باش نفهموا هاد الميتوكوندري ولي كونستيتيون ديالها ولا ستركتور ديالها غادي ناخذ واحد لو ديسان سامبليفيون اللي غادي نلقاو فيه ان الميتوكوندري مكونه من جوج ديال لي ممبران externe et une membrane interne. Entre la membrane externe et la membrane interne عندنا ce qu'on appelle l'espace intermembranaire. وفي الداخل ديال الميتوكوندري عندنا ce qu'on appelle la matrice mitochondriale. وكتشوفوا هنا بان عندنا هاد لي زانفاجيناسيون اللي كاينين هنا ce qu'on appelle les crêtes mitochondriales. هاد لي كريت ميتوكوندريال ماشي اون ستركتور اللي زايده في الميتوكوندري، ولكن هي فقط هاد لا ممبران انترن عطاتنا دي زانفاجيناسيون فيغ لا ماتريس، وهاد لي زانفاجيناسيون هما اللي كنسميوهم لي كريت ميتوكوندريال. لا ميتوكوندريا عندها واحد الخاصيه اللي مهمه جدا واللي كتخليها ان تميزها على مجموعه ديال لي زورغانيت الاخرين، وهي انها فيها لا دي ان اللي غادي نشوفوه في لو كور ديال لانفورماسيون جينيتيك. دونك دو فاسون جينيرال هادو ملي كونستيتيون ديال الميتوكوندري، ولكن عندنا شي حوايج زايده في لا ممبران انترن اي اوسي في لي كريت اللي قلنا انهم جايين من هاد لا ممبران انترن. فغناخذ واحد التكبير ديال هاد المنطقه اللي كاينه هنا اللي هي اون كريت اللي كتبان بهذا الشكل، وكتلاحظوا هنا بان عندنا مابقاش عندنا فقط هادوك لي زانفاجيناسيون اللي سميناهم لي كريت، ولكن لاحظتوا عندنا دي بتيت بول اللي كاينين هنا ولا دو بتيت سفير
اللي لاصقين مع هاد لاكريت اللي كنسميهم سفير بيدونكولي. باش نشيماتيزيو هادشي ونسامبليفيو غناخدو واحد لو ديسان اللي غادي ناخدو فيه لي كومبوزون ديال الميتوكوندري اسافوار لا ممبران اكسترن لا ممبران انترن. وقلنا في لا ممبران انترن عندنا هاد لي سفير بيدونكولي كي تابيس توت لا ممبران انترن. وبما ان حتى هاد لي كريت اللي تكلمنا عليهم من قبل حتى هما ستون ممبران انترن فتا هما كيكون فيهم هاد لي سفير بيدونكولي. نشوفوا دابا لي كونستيتيون لي كومبوزون ديال لا ممبران اكسترن اي لا ممبران انترن. فغناخدو هاد لو ديسان اللي غادي نلقاو فيه تكبير ديال هاد لا ممبران اكسترن. شنو غنلقاو فيها؟ غنلقاو فيها جوست دي بروتيين. هاد لي بروتيين peut-être soit intrinsèques ou extrinsèques. Aussi, on va trouver des phospholipides. Donc, de façon générale, il y a la membrane externe. فاش كتفكركم هي ببساطة فحال la membrane cytoplasmique. Alors que il y a la membrane interne فغنلقاو واحد شوية ديال التغيير. غتلقاو bien sûr les mêmes composants اللي شفناهم من قبل اللي هما les protéines et les phospholipides. ولكن الحاجة المهمة واللي زايدة في la membrane interne واللي ما كايناش في la membrane externe هي les sphères pédonculées. Donc de façon générale كيبان لنا واحد شويه ديال التشابه بين لا ممبران اكسترن و لا ممبران انترن. ولكن كاين اختلاف اساسي اللي هو ليكزيستونس ديال لي سفير بيدونكولي جوست على لا ممبران انترن وما كاينينش في لا ممبران اكسترن. وحاجه اخرى هي ان لي سفير سون اورينتي vers la matrice de la mitochondrie وماشي vers l'espace intermembranaire. وهذا كيخلينا ناخذوا لي كاركتيرستيك ديال شاكون دي بارتي ولا دي كومبوزون ديال لا ميتوكوندري. فهاد لي كاركتيرستيك غناخذوا لا ممبران اكسترن لا ممبران انترن ليسباس انترممبرانير اي لا ماتريس. وغادي نحاولوا ان كل بارتي ولا كل كونستيتيون ديال الميتوكوندري نعطيوه لي كاركتيرستيك اللي كيخليو اما انه يكون مشابه للاخرين ولا مختلف عليهم. اي سي سكون فا ديكوفرير. لا ممبران اكسترن elle a une composition proche de celle de la membrane plasmique. وهادشي اللي قلناه من قبل هي كتشبه la membrane cytoplasmique de façon générale. كنلقاو فيها des protéines et des lipides ولكن de pourcentage 50 à 60% de protéines et 50 à 40% de lipides. Alors que la membrane interne, elle a une organisation très différente de celle de la membrane externe. اللي فيها des protéines et des lipides فحال la membrane externe ولكن نشوفوا البورسنتاج اللي عندنا هنا 80% des protéines et juste 20% des lipides. علاش عندنا 80%؟ لأن عندنا هاد la membrane interne elle est très très riche en protéines وشفنا بأن هاد la membrane فيها les sphères pédonculées qui sont aussi des protéines. Ensuite, il y a la présence des replis complexes appelés des crêtes mitochondriales. وهي اللي قلنا كاين هادوك لي crêtes اللي غاديين في اتجاه ديال لا ماتريس وماشي في اتجاه ديال ليسباس انترممبرانير. وعندنا il est riche en transporteurs et complexes protéiques enzymatiques. donc عندنا هنا لي زونزيم في هاد لا ممبران انتر. لي زونزيم راهم جوست دي بروتيين. ومن هاد لي بروتيين عندنا لي سفير بيدونكولي اللي هما ce sont des ATP synthétase وديما ملي كتلقاو از فهي اون انزيم. دونك هاد لي سفير بيدونكولي شفتوا واحد شويه ديال الدور ديالهم في السنه الاولى في لا بروميير اني. دابا غادي نحاولوا نطوروا هاد الحوايج اللي شفتوهم السنه اللي فاتت بالنسبه لي سفير بيدونكولي وغنلقاو بان هي كتدخل في لا سانتيز ديال لا تي بي ومنها ملي جبنا التسميه ديالها ا تي بي سانتيتاز c'est-à-dire qu'il porte une enzyme responsable de la synthèse de l'ATP. Quelles caractéristiques de l'espace intermembranaire غنلقاو une caractéristique qui est très essentielle اللي هي هاد l'espace intermembranaire il est riche en protons H+. اللي عندهم un rôle très important dans la phosphorylation واللي غادي نشوفوها au cours de la respiration. La matrice عندها d'autres caractères, c'est que elle est finement granuleuse, كنلقاو فيها des grains ou des granules très très fins au sein de la matrice. كنلقاو des systèmes enzymatiques, donc de façon générale كنلقاو des enzymes في هاد la matrice. ومن بين هاد لي زونزيم اللي كنلقاو دي زونزيم établissant une oxydation du pyruvate. البيريفات اللي قلنا انه كيجي من لا غليكوليز. اخر حاجه في الغليكوليز هي دو موليكول ديال البيريفات. عندنا اوسي دي زونزيم اوكسيدون des acides gras وعندنا des enzymes appartenant au cycle de Krebs qui est un cycle de réaction اللي كاين في لا ماتريس ديال الميتوكوندري. وبالتالي كتشوفوا بانه chaque composant de la mitochondrie عنده des caractéristiques
اللي خاصه بك. كاين دي كاركتيرستيك اللي هما متشابهين تقريبا بحال لا بريزونس ديال لي ليبيد اي لي بروتيين، ولكن عندنا دي كاركتيرستيك كي سون ديفيرونت اللي هي لونريجيسمون ديال ليسباس انترممبرانير بلي بروتون، وعندنا لونريجيسمون دو لا ماتريس بهاد لي سيستيم انزيماتيك. وبالاضافه لهذا اهم شيء هو في لا ممبران انترن عندنا لا ريشيس اون سفير بيدونكولي. من بعد ما شفنا هاد لا ستركتور اي لوترا ستركتور اي كيلكو كاركتيرستيك ديال لي كومبوزون دو لا ميتوكوندري، غنمشيو نشوفو دابا لو رول دو لا ميتوكوندري او جوست اون فا ميتر اون ايفيدونس هاد لو رول ديالها في لا ريسبيراسيون. وغناخدو واحد المانيبيولاسيون اون انسانت رياكتيف اللي غنزيدو فيها دي ميتوكوندري، وغادي نحاولو بان نقيسو لا كونسونطراسيون ديال لوكسيجين. دونك هاد لا ميزور ديال كونسونطراسيون ديال لوكسيجين غنوضعو واحد لا سوند اوكسيميتريك اللي غنربطوها بواحد ترانسفورماتور ونربطو كلشي بالاورديناتور باش نلقاو في الاخر هاد الاورديناتور il va traiter les données اللي جايينو من لونسانت رياكتيف en ce qui concerne la concentration de l'oxygène، وغنلقاو في الاخر واحد الدياغرام اللي غادي اناليزيو. في لو طون 1 غنضيفو دو غلوكوز اللي مزناش في الاول، في لو طون 2 غنضيفو لاسيد بيروفيك. وما نساوش بانه في هاد لونسانت ما عندناش لي سيلول، عندنا جوست لي ميتوكوندري. من بعد واحد المده كنلقاو واحد ليفولوسيون اللي كاينه او سان دو ميليو. شنو هي هاد ليفولوسيون؟ غنحاولوا نكبروا هاد لو دياغرام، فكنلقاو le diagramme qui va traiter de l'évolution de la concentration de l'oxygène selon le temps. وهادشي في دو طون ديفيرون، في لو طون 1 اللي كنا زدنا فيه جوست دو غلوكوز، وفي لو طون 2 اللي غادي نزيدو فيه لاسيد بيروفيك. ما نساوش لا ريلاسيون انتر لاسيد بيروفيك اي لو غلوكوز هو ان الغلوكوز خاصو ضروري يدير لا غليكوليز باش يعطينا دو موليكول ديال لاسيد بيروفيك. دونك في لو طون 1 ملي زدنا لو غلوكوز شنو كتلاحظوا هنا؟ عندنا لا كونسونطراسيون دو لوكسيجين اللي كانت عندنا في لونسانت رياكتيف اللي زدنا حنا لوكسيجين في لونسانت رياكتيف بقات كونستونت. اون فوا زدنا لاسيد بيروفيك في تي 2 شنو وقع؟ فوقع لنا واحد ريغريسيون ديال هاد لا كونسونطراسيون ديال لوكسيجين. اللي كانت عندنا ديمينيسيون ولا ريغريسيون ديال لا كونسونطراسيون د لوكسيجين في لو ميليو، فهذا يعني بان النسبه اللي نقصات ديال لوكسيجين فين مشات؟ بيان سور ما يمكنش تضيع من هاد لونسانت رياكتيف، لان هاد لونسانت مسدوده من الفوق وما كنخليوش اي ايشابمون ديال اي غاز ما يقدرش يخرج من هاد لونسانت، وما يقدر اي كونستيتيون اكسترن اللي هو مثلا l'air ou l'oxygène ما يقدرش يدخل من لو ميليو اكستيريور لو ميليو ديال لونسانت. دونك الا ضاع لينا لوكسيجين من لو ميليو فجوست qu'il est consommé. Donc la consommation de l'oxygène ما كانتش عندنا avant l'addition ديال l'acide pyruvique، ولكن وقعت مباشرة ملي زدنا هاد l'acide pyruvique. علاش عندنا consommation ديال l'oxygène؟ c'est juste pour dégrader l'acide pyruvique. وما عندناش consommation من بعد ما زدنا الجلوكوز. Ceci indique que la mitochondrie ne dégrade pas le glucose mais juste l'acide pyruvique. Donc la mitochondrie ne dégrade que l'acide pyruvique qui résulte bien sûr de la glycolyse. Car la dégradation va se faire au sein de la mitochondrie وهادشي علاش الا رجعنا les composants ديال la mitochondrie و les caractéristiques ديالهم فكنلقاو عندنا الا ركزنا غير على الثلاثه كنلقاو لا ممبران انترن فيها دي كومبلكس بروتييك انزيماتيك، كنلقاو فيها دي سفير بيدونكولي، كنلقاو في لاسباس انترممبرانير دي بروتون كي اسور لا فوسفوريلاسيون، وكنلقاو عندنا او سان دو لا ماتريس des complexes enzymatiques ou des systèmes enzymatiques établissement soit une oxydation des pyruvates soit qu'ils appartiennent au cycle de Krebs. وهنا كيبان le rôle ديال la mitochondrie وهي ان la mitochondrie dégrade juste l'acide pyruvique. donc الدور ديالها كيجي من بعد لا غليكوليز وما يقدرش يكون قبل منه. دونك باش تكون عندنا اون ريسبيراسيون خاصنا في الاول تكون عندنا لا غليكوليز او سان دو اليالوبلازم، عاد هاد لا غليكوليز في الاخر ديالها كتعطينا لاسيد بيروفيك و سكون ابل لي بيروفات، عاد هاد لي بيروفات من بعد كيمشيو عندنا لا ميتوكوندري. دونك لو رول ديال لا ميتوكوندري كيجي هو الثاني في لا ديغراداسيون دو لا موليكول دو غلوكوز ولا دو ميتابوليت دو فاسون جينيرال.
علاش كتكون عندنا هاد لا ديغراداسيون او سان دو لا ميتوكوندري؟ حيت عندنا بزاف ديال لي زونزيم اللي كاين وسط منها واللي كيخليو بان la mitochondrie تكون عندنا le siège de la dégradation des acides pyruviques. De cette vidéo, on peut retenir les notions suivantes. La mitochondrie, اللي قلنا هو le siège de la dégradation de l'acide pyruvique. فهاد la mitochondrie عندنا بزاف ديال les constituants ou au moins 3 constituants essentiels, à savoir la membrane interne اللي قلنا فيها بزاف ديال les enzymes وفيها les sphères pédonculées. عندنا les sphères pédonculées qui sont des enzymes ou au moins ils portent des enzymes responsables de la formation ou la synthèse des ATP ou كنسميوها soit des sphères pédonculées ou la كنسميوها des ATP synthétases, c'est-à-dire des enzymes responsables de la formation ou la synthèse des ATP. عندنا la matrice وكنركزوا على matrice في la mitochondrie لأن فيها حتى هي des enzymes وفيها les enzymes du cycle de Krebs اللي غادي نشوفوا غنلقاو بانه cycle très important في la synthèse ديال les ATP résultant de la dégradation de l'acide pyruvique. عندنا l'espace intermembranaire اللي قلنا هو un espace qui existe entre la membrane interne et la membrane externe. ولاحظتوا هنا ما زدناش la membrane externe parce que ما عندهاش شي دور كبير في هذه العمليه ديال la dégradation ديال l'acide pyruvique. De façon générale, le rôle de la mitochondrie, c'est la dégradation des acides pyruviques. Et ce rôle, ما يقدر يكون عندنا إلا كان le milieu aérobique. في le milieu anaérobique, تكون عندنا la mitochondrie non fonctionnelle. Elle existe mais elle ne fonctionne pas. فحتى إلا خدينا des cellules qui font la fermentation, غنلقاو وسط منهم les mitochondries, ولكن كنلقاوهم de taille très très petite et de nombre très réduit. في la vidéo prochaine غادي نحاولوا بان نشوفوا les étapes de la dégradation des acides pyruviques ou des pyruvates dans la mitochondrie اللي قلنا هي le siège ديال la dégradation des pyruvates ملي يكون عندنا le milieu aérobique. ملي يكون الميليو انايروبيك ما كنبقاوش ندويو على لي ميتوكوندري لان ما كتكونش خدامه عندنا في هاد لي ميليو اللي ما فيهمش الاكسجين. كنتمنى تكون هذا الفيديو فاتكم والى اللقاء في الفيديو المقبله.